ازاي عرفت كارتكم اصلا؟ هو ده كان الكارت؟ ايوه ده كان بجد؟ وريني الكاميرا طيب كده. ده الكارت اللي انت اخترتيه صح؟ طب انا عرفته ازاي؟ معرفش. هو انت هو بيتنسى ولا حاجه؟ هو هنا كان في اتنين بيها. كان يا في بنتي ايه؟ انا بالظبط مش فاهمه. ايوه عامله كده. لا هنا كان في اتنين؟ ايوه كان فيها اتنين دي. فين دي؟ كان ده مش اتنين اصلا. لا هو كان اتنين. الاتنين راحت والله اقسم بالله كان اتنين. اقسم بالله كان طيب اتنين. طيب ثواني، طيب اقول لكم حاجه. طب انا عرفت ازاي؟ عرفت ازاي وهي بتقول لكم انا اخترت كذا؟ عرفت ازاي؟ ممكن تكون بصيت في الكاميرا. لا ما جيتش ناحيه الكاميرا خالص، ده فيديوز ما اقدرش ابص فيه. عرفت ازاي؟ طب يا ستي خلاص اكيد انا بصيت. انت انا الكارت ده كان اتنين؟ ازاي لو عملنا كده اتغير؟ وازاي عرفت اصلا الكارت من نص الكوتشينه دي كلها وانتوا اللي واخدين الكوتشينه وحاطين؟ عندك سحر اسود. سحر. ده سحر؟ ده مش خفه يد يعني؟